فاسه امور ميو كي فاسه بشتوتي بشتوتي وبشني كوريانا. انت واخد بالك بيقول ايه؟ انا اصبر انا زميلي خلاص مش مشكله نعديها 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 هو ما سبهاش يا عم لو عايز يعني نعديها الناس اللي بعديها. مرحبا بكم في كوكب السلطعون. عامل ايه يا اخي شاكي؟ انا زي الفل. اخبارك يا اخي شاكي؟ بتعمل ايه؟ والله يا سبيدي ضارب واحد في نسكافيه الاخ شاكي عامله لي مخليني مش شايف قدامي مع انه يعني كوب نسكافيه. يا ابني انا نسكافيه وحطيت عليه اسبريسو. يمنك لله احنا مش بننزل تراكات كتير ليه زي الاول؟ او مش بننزل على طول كل يوم زي الاول ليه؟ والله يا زميلي لو خدتها من باب الدنيويه فالعين فلقت الحق. احنا خدنا العين المتينه خلتنا في المدينة. ادي حاجة. الحاجة التانية للأسف الشديد احنا بيبقى عندنا ضغط شغل في حياتنا العادية يعني دايما في موسم الصيف. احنا لما جينا بدأنا في موسم الشتاء فكانت الدنيا رايقة كده شوية عندنا وبتاع مش عارف ايه، فكنا نقدر ان احنا نقدر نصور كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم مفيش مشكلة. بس انتوا وحشتون ده حقيقي. اهم حاجة بقى عشان موضوع عدم الانتظام في نزول التراكات ده حاجة مهمة جدا انك تتأكد 100% انك عامل سبسكرايب. تاني حاجة انك تفعل الجرس. فعل الجرس ليه بقى؟ علشان اول ما ينزل التراك يجيلك نوتيفيكيشن ان في تراك نزل فتدخل تتفرج عليه. معانا النهاردة اخي شاكر، معانا النهاردة كوكبة كوكبة من ألمع النجوم. كوكبة معانا النهاردة سنفرة وعلاء وواحد كمان أنا معرفش. ديبالا لا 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 التراك اسمه ديبالا حقيقي؟ برولوكس. هو احنا شفنا سنفرة مع علاء قبل كده؟ ما شفناش علاء مع سنفرة. لا تقريبا لا علاء شفناه مع كاسو، شفناه مع كاسترو، شفناه لوحده لكن ما شفناهوش مع سنفرة. فده فيت يعتبر جديد بالنسبة. اوكي ما اوكي ما وانت النسكافيه اللي ردت لك نايمك ولا صحاك؟ ده تعمل لي دماغ اصلا. اوكي مان ياه ياه ياه. نخش في التفاصيل. نخش في التفاصيل يا زميلي. نخش في التفاصيل. لابس نظاره عشان علاء وسنفرة هو اللي بيلبس نظاره. يا اسطى كله بيلبس نظاره، كله بيقلدني كله بيقلدني. بريلوكس اون ذا فيليكس مالافيا يا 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 كنت تيون زي ما عايز تقول له نيو سكول زي ما عايز تقول له. اسمع زبيل شبت انت دخلتنا في التفاصيل على طول. زينا ناخد بقى دخل بسرعه قوي ديبالا ديبالا وسمعت سيره التريانه ديبالا المستم. مصيبه مش في كده. امال ايه المصيبه؟ ان ديبالا دي اكيد ليها معنى. لا ديبالا اعتقد بقى نو لا بقى نو لا نو لا بقى كفايه بقى. ديبالا هو ديبالا. حبيت اصدمك واقول لك نو لا ديبالا هو ديبالا. لا ما اعتقدش. قول لي ليه ما تشيل النضاره دي؟ قول لي محسس انك مثقف زياده عن اللزوم. محسس ان احنا قاعدين محتاجه حل للتراك. صح الصراحه الصراحه هي محتاجه بسيكو ام. هي محتاجه بسيكو ام فمش وقتك خالص. انا معانا تراك تاني خالص بس خلينا بسيكو ام. النضاره دي بتاعت بسيكو ام بس. هو قال ريانا. انا سمعت كلمه ريانا المغنيه. اصل بالك هو لو سمعت ان هو بيقول حاجه مش لذيذه. هو هيتكلم على لعيب كوره. ايوه اعتقد ان هو اكيد مش هيتكلم على ديبال. ليه ديبال عبقري ماشي بس مش من دون كل عن كل اللعيبه دول مثلا فهيتكلم على ديبال. يا نجاحو من الحلقه الاولى يا مانيش نلعب على البطوله. والله حلوه دي اهو يا عم. بيقول لك نجح من الحلقه الاولى مانيش نلعب على البطوله. يبقى بيتكلم على ديبالا يا زميلي. ماشي كاشي دخلوا الحمد لله يا نجاحو من الحلقه الاولى يا مانيش نلعب على البطوله يا بتنترشق بك البولا يا فراسيكو كما يشكولا يا فراكي محلي بالغولة. يقول لك في راسي كوكا ماهيش كولا. عارف الكوكا طبعا.
الكوكا كوك ما هيش كولا. عارف الكوكا؟ الكوكا الكوكا زبيبي. الكوكا زبيبي يا شباب. معلش خبرتي في ايه الكوكا اللي جت في دماغك؟ يعني خبرتي في المياه الغازيه ضعيفه شويه. مش مياه غازيه بقى، ما هي دي الصياعه بقى، هي دي الصياعه محمد علي. الكوكا دي الصياعه. الكوكا ايه الكوكا دي يا زميلي؟ كوكا ايه يا ابني في ايه؟ كوكا انت ما عندكش خبره خالص كده في كوكا يعني. كوكا لك في ما هيش كولا يا فراكي محلي بالغولة يا انتي صغيرة حكيتك حولة يا جي 3 بوت ديغيغ وامل فال كي جلي بيز اي بلان درابور دو ميرد واي كي فال كي دي بيز جي اون كورون سور لا تيت اون عرب سيتيج كم مون اكس ترو سيكسي habillé en beige comme حس l'enfer et j'en ai pris dans tous mes pas j'ai fait le tri tourné au hep sans Tunisie j'sors mon zizi j'sors mon usi normal un def à la flou si à la safour c'est le fusil pas de souci. شوف رغم ان بريلوكس ده يحكي بالفرنسية واحنا الحمد لله مش فاهمين اي حاجة الحمد لله تمام، بس الراجل ده فلو بتاعه محترم بس شكله متضايق. اقول لك ليه متضايق؟ ليه متضايق؟ بص هنا بص اهو لا زميلي ده راكب لوحده وهم راكبين مع بعض. زميلي اللي نحكم على الموضوع ده ايه؟ هو راكب ايه؟ وهم راكبين ايه؟ صح. ده السنافرة جاب رانج روفر جديدة ومنزل صوره بيها و... احنا عايز ان احنا يعني هموت بنتزل حاسس ان احنا بنتزل والله هموت كل اللي على الساحه من كتر ما احنا عيني بنقر عليه ساهم بنقرش والله يا عم. هو الراجل بنزل صورته بيها مبسوط وعلاء عنده مرسيدس ربنا يكفيك شرها ويديك خيرها بس الله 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 عليك الله عليك. هي دي اخلاق فرسان يا ابني والله والله اخلاق فرسان يا ابني. ما عشان ان شاء الله انا لما اجيب برضو الحته اللي فيها 128 الناس برضو تدعي لي نفس الدعم. habillé en beige comme حس l'enfer et j'en ai pris dans tous mes potes j'ai fait le tri tourné au hep sans Tunisie j'sors mon zizi j'sors mon usi normal un def à la flou si à la safour c'est le fusil pas de souci. عايز افهم مش عارف افهم كي تي بالا قلب البين بالا معدي لي لي مخي يا ما لقيتش العبارات تعرف اللي باش نسيك وحتى كان كريانا وركب كي توتي تحت انا القالك خيارات كي تي بالا قحب الكل كيف لا برشا خل كريم لا ديجا تولجو كيف عسا مرميو كيف عسا بش تويتي بش تويتي وبش اني كوريانا. انت واخد بالك بقول ايه؟ انا سبر انا زميلي خلاص مش مشكلة نعديها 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 الناس هو ما سبهاش يا عم هو عايز يعني نعديها الناس اللي بعتيها يا كاشي دخلوا حمد لله يا نجاحوا من الحلقة الأولى يا بنيش نلعب على الودولة يا بتش انترشق بيك البولة يا فراسي كوكا ما يشكولة يا فراكي محلي بالغولة يا انتي صغيرة حكيتك حولة يا حب الملاكي في اخواتي حط الكرة في نتويتي ملي صغير لو كان صوفريش ما لحستني غولتي ما بريتي ما نسيبش عليك بلاتي لغة عندي من ابتدي شوات اللي في جيبي خوفو مال اخويا ما يغركش سكيتي مش استرس الراسي دور نس. ما هو يا عم بيتفاهم هو يا عم وبيغني تونسي وزي الفل اهو. امال ماله كان بيذلنا ليه الفيرس الاولاني؟ لا زميلي انا فهمته في الفيرس الاولاني برضه كان بيقول ايه اكيد يعني مش فاكر هو كان بيقول ايه يعني بس مش انا لا انت بتهزر اول مره اسمع التراك اول انت بتهزر بهزر انت فهمت الفيرس الاولاني بتاعه فهمت الفيرس الاولاني بتاعه انت في ايه يا عم فهمت الفيرس الاولاني بتاعه يا ابني هو قال كورس بس لحد ما لا يا ابني بتكلم على برولكس اسمه برولكس ولا برولكس اللي زعلاء ده علاء تهزرش يا قلبي قلبي ايه ده علاء قلبي يا نهار ابيض ده علاء بجد ايه ده هموت مشلول ده علاء والله ما شايف يا ابني هموت مشلول عشان تعرف انت بتعمل مع مين بتعمل مع مين انت بوظت لي كل اللي انا عرفته عنك والله العظيم ما اعرف انه علاء خالص يا نهار طب بالصوت حتى يعني ايه ده لا مش باين انا بحسبه هو انا بحسبه هو التاني بس هو كان قاعد هنا فجاه انت صغيره حكيتك حوله يا اهو
حبيبي كيف اخواتي حط الكره في تويتي من الصغير لو كان سوفريش ما لحستني غلطي ما بريتي ما نسيبش عليك بلاتي لغه عندي من بديتي شوات اللي في جيبي خوفو مال اخويا ما يغركش سكيتي واش ستريس راسي دور نسكرش نبدل المود كانك انت تحب تغور لحظه استنى لين نموت شاد ثنيتي ديما طول دنيا خدمه مش بخوت عيش بقدري ديما كون نفس تخود دنيا خدمه مش تخود يعني بس كرش مبدل المود كانك انت تحب تغور لحظه استنى لين نموت شد ثنيتي ديما طول دنيا خدمه مش بخوت يعني دنيا خدمه يعني دنيا يعني بيشتغل طول حياته مش بخوت بقى ده اللي هو جمع بخت مش بخوت دي اللي هي زي ما تقول كده ايه مش بالحب هي مش بالحب بخت مش بالحب هو انت مالك عامل مثقف عليا ليه يا عم هو في ايه يا عم انت بتتكلم معاه من فوق ليه حسيت ان انا ماشي معاك فشخ قلت اكمل انت مالك يا عم كل حاجه حقيقيه حسيت ان انا واخد وضع فشخ في الحوار وبعدين زميلي من بعد ما انت ما قلت ان ده مش عليا والله مش شايف فصباح الفل عيش بقدري ديما اكون نفس البحث ونفس السوق دنيا رخفت مخ الميت وانتي تقولي الحي شبيه نسكر باش ننسك يا محوني وسري اللي في قلبي مخبيه بليت سبيا هي قلبها مذبيه ومن اللي انتقت الكلمه اللولا عارفوا الزبي الملادي وكيدي بلا قحب الكل كي بلا برشا خل كريم الله يجا تولجو كي فاسا مورميو كي فاسا باش تويتي باش تويتي وباش اني كوري انا عيش في بلاد تقول في ودت كاشي دخل وحمد الله يا نجاحو من الحلقة الأولى يا بنيش نلعب على البطولة يا بتش انترشق بك البولة يا فراسي الكوكا ما يشكولة يا فوراكي ما حليب الغولة يا انتي صغيرة حكايتك حولة يا انا ما عرفتش ايه علاقه ديبالا بالموضوع فعلا تمام انا عايز رايك بصراحه في التراك بدي انطرشق فيك البوله انا مش هقول لك اكتر من كده بدي انطرشق فيك البوله شايف الكلام يا زميلي ايه البوله ايه البوله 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 الكوره انطرشق فيك الكوره الكوره اسماء معناها بيدلعوها البوله بوله مش عارف الصفه دي صفه بكلب بكسره كسره تودينا بدايه والله ثقه غريبه بس غشيمه يا بوله جايه من بوله ادفع نص عمري المشكله انت لو ما كانش البوله الكوره انا يعني ادفع نص عمري لو كانت الجمله كده اصلا لا لا ده كده بقى ده كده دي يعني لا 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 زميلي لا لا نو نو واي انت اول رايك بصراحه في التراك قول يا زميلي رايك بصراحه في التراك التراك حلو حلو بس مش بوم ده حقيقي صح ده حقيقي اه ده حقيقي صح يعني هل يعني نكذب للاسف الشديد للاسف الشديد لا لا مش يعني سنفر لوحده عمل تركات حلوه فشخ وعلى لوحده عمل تركات حلوه فشخ يعني كانك سمعت التراك ده قبل كده يعني في اللون ده متكرر انت فاهم مش شلادي طيب حلو طب ده راينا احنا في التراك انزلوا انتوا بقى في الكومنت واكتبوا لنا رايكم في التراك بمنتهى الصراحه هل التراك حلو ولا وحش دي كانت حلقه النهارده من برنامجكم بلاك اند وايت كان معاكم دقي شاجي سلام